اي انواع عايزها موجوده، زانوسي، اكواتيك، ال جي، سامسونج، كل حاجه، اي قطع غيار بتاعت غسالات موجوده. لكن هم مفيش حاجه فيهم شغاله. لا لكن بس ممكن... اسمي خالد عبود، معاكم النهارده في سوق تمثيل حضاري. عندنا حاجه زي كده، لغايه سامسونج كازر زيرو شغاله. ما شاء الله. معقول حاجه مش زي جديده؟ لا كسر زيرو. كسر زيرو. استعمال قد ايه؟ عملت 3 شهور 4 شهور. 3 شهور. ومعانا فريزرات برضه زي دي كده. ثلاجه ايه طيب؟ سامسونج. سامسونج. 18 قدم. ما شاء الله. افتحها كده تاني. شغاله. انت حاطط فيها ثلج كمان ما شاء الله. طب هي فيها اي مشكله؟ فيها اي لا ما فيهاش اي حاجه، معاها ضمان في اي حاجه بتاعتك. معاه ضمان. عندك الضمان بالفاتوره مختومه وكل حاجه. ما شاء الله. عندك في اي حاجه بتاعتك. في فليزرات كده 6 درج. ده فريزر. 6 درج. 6 درج برضه شغال. شغال شحن الشركه في اي حاجه بتاعتك. كل ده كسر زيرو؟ ما شاء الله. حاجه ما فيهاش الهواء ولا خرابيش ولا اي حاجه. عندك ايه تاني؟ ثلاجه. دي برضه سامسونج. دي بقى مستعمله. بتبدا بقى من الاسعار، حاجه زي كده بتبدا من 10000. سامسونج 14 قدم. سامسونج 14. شحن الشركه ما فيهاش اي حاجه. شحن الشركه ما فيهاش اي مشكله. يعني كل اللي احنا عرضناه من الثلاجات ده ما فيهوش اي حاجه. في اي حاجه بتاعي. ما شاء الله. عندنا ايه كمان بقى؟ وفي غسالات كده غيار مستعمله. تعالى كده ورينا واحده واحده. حاجات زي كده قطع غيار، اللي عايز باب، اللي عايز حله، واللي عايز ضفاير، اللي عايز اي حاجه. ثواني، يعني اللي بيجي ياخد منك هنا بيجي ياخد قطع غيار. بيجي ياخد قطع غيار. قول لي بقى الانواع عشان الناس تعرف بقى كويس. اي انواع عايزها موجوده، زانوسي، اكواتيك، ال جي، سامسونج، كل حاجه، اي قطع غيار بتاعت غسالات موجوده. لكن هم مفيش حاجه فيهم شغاله. لا بس قطع غيار تشتغل. ممكن قطع غيار تتفك، كل حاجه تبقى شغاله. تمام. يعني هو عنده غساله النهارده في البيت بايظه فيها اي مشكله، عايز تايمر موجود تايمر، عايز باب موجود باب، عايز الحله موجوده الحله، عايز موتور موجود، عايز ترمب موجود، كل حاجه موجوده. كل حاجه موجوده. كل حاجه تبع الغساله. تبع اي حاجه في الغساله موجوده. دي الاوتوماتيك. وفي حاجه اوتوماتيك. وفي حاجه زي كده اكواتيك، لو عايز حاجه اقوى، كل حاجه قطع غيار بس موجوده. قطع غيار غسالة. ده بالنسبه للغسالات بس. لكن الثلاجات عادي هي زي الفل شغاله. ما فيهاش اي حاجه. عندنا ايه كمان؟ وكل ده قطع غيار برضو. ده نوع مختلف. ده وايت بونت، ودي زانوسي. دي زانوسي. ودي فيكتوريا. حاجات زي كده برضو. طب انت بتتكلم على قطع الغيار الداخليه ولا الخارجيه بتاعت الداخليه والخارجيه الاثنين؟ كل حاجه موجوده ما شاء الله. وحاجات زي كده في اوتوماتيك، اي قطع غيار بتاعت اي غساله موجوده. الفريزرات دي صندوق ده 270 لتر. ده 270؟ 270 لتر شغال. ما شاء الله. شغال ولا فيه عيوب؟ شغال. ليه الناس ده سعره 7000 جنيه. سعره 7000 جنيه. يعني انت تخصص غسالات كل حاجه، وفي مكانس وفي فريزرات كل حاجه. ما كناش في دوكر كده. وفي بوتاجازات الاهرام 5 شعله. ما شاء الله. ده جديد بقى. بالضمان، كوش نحاس ومروحه وكل حاجه. بالضمان. ده سعره 5000 ونص. ده؟ معقول؟ وحاجات زي كده 5 شعله عامله 4700 جنيه. دي؟ ب 4700 جنيه. بالضمان بتاعه. ده 5 شعله. 5 شعله شوايه وكل حاجه موجوده بتاعته. ما شاء الله. عامله 4700. ده 4700. عندنا ايه كمان؟ وحاجه زي 4 شعله. يعني هو مقاسات ولا قصدك؟ لا ده 4 شعل. ما نقل شعله هتقل. ده 4 وده 5. والتاني 5 برضه. وده 5 برضه بس نوعين مختلفين ولا ايه؟ ده تكنو وده الاهرام. ده تكنو وده الاهرام. وفي حاجه برضه زي كده تكنو 4 شعله. ما شاء الله.